عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ كلشي بخير؟ عواشر مبروكه، الله يدخل عليكم هاد العواشر بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. المهم جيت نعرض عليكم منتوجات اوريفلام اللي الصراحة اي منتوج خديته وجربته الصراحة ما كندمش عليه، كاملهم زوينين. لا بالنسبة للعطور ديالهم، النساء، الرجال، العطور، بالنسبة للعطور اللي في الحساسية وكيخاف من الريحة تكون مجهده، العطور ديال اوريفلام كاملها زوينة كاملهم. بالنسبة للمرطبات، الجسم، اليدين، الرجلين، كلشي فيها غزال تبارك الله. المهم اللي بغات تقدى غير راسها وتستافد من العروض، اللي بغات تكون عندها خلصه شهرية وتخدم على الفرصه، المهم كلشي غزال تبارك الله ما شاء الله. انا غادي نخلي لكم النمر التليفون هنا واللي بغات شي حاجة.